فيديو النهارده هنعمل مقارنه ما بين السماش برجر الجديد بتاع الشاب كاظم ضد السماش برجر الجديد بتاع تفويله. يا ترى من سيفوز؟ طبعا زي ما احنا عارفين كده من حوالي 3 4 اسابيع تفويله عمل سماش برجر جديد، وبصراحه السماش بتاعه جربته قبل كده وكان حلو وعجبني الصراحه، وكان سعره حلو يعني سعره رخيص جدا تقريبا. فلسه من يومين كده بقلب على النت لقيت لك الشاب كاظم برضه عامل سماش برجر جديد، فاستغربت الاثنين بيعملوا حلو وحادق والاثنين دخلوا في مجال البرجر. قلت بس يا معلم يلا بينا نعمل مقارنه ناو. تعالى اول حاجه نبدا بتفويله. نزل كده ده عامل شنطه برضه زي شاب كاظم. عندنا طبعا هنا جلافزات. طبعا الاثنين بيقدموا سماش برجر سنجل ودبل وتريبل، وطبعا زي ما انتم عارفين انا بالنسبه لي السنجل ده انا مش بعترف بيه خالص، بتاع السماش لازم تبدا بالدبل. فانا طلبت ايه؟ طلبت كل واحد فيهم واحد دبل برجر وواحد بطاطس بالجبنه، فاعتقد ده بطاطس بالجبنه وده البرجر. ماشي نفتح اول حاجه البطاطس بالجبنه. ريحه البطاطس شكلها جامد. طيب بطاطس كويسه لطيفه. طلع البرجر بقى. انا بصراحه جربته قبل كده عجبني، كمكان اصلا مش متخصص برجر ويعمل برجر زي ده حلو. طبعا دبل وشكله حلو قوي ومتروس وجامد. بص عامل ازاي حاجه يعني، لا جامد. ده كده تفويله. ونبص على الشاب كاظم يا معلم. طبعا هو ملبس. انا ما بحبش حوار التدبيس ده بصراحه. طلع البطاطس بالجبنه. والله الاثنين يعتبر حجم واحد تقريبا، يعني الاثنين حلو، بس الجبنه بتاعت الشاب كاظم شكلها مختلف، شكلها مشهي الصراحه. برده جايب لي جوانتيات ومعاهم شوكه عشان البطاطس. تفويله ما جابش شوكه. نطلع البرجر. نطلع كده ونشوف. برضو العيش والشكل، بس تحس كده ان الشاب كاظم البرجر بتاعه متبطط كده، ما اعرفش ازاي يعني، بس الاثنين شكلهم حلو يعني بصراحه. الاثنين جامدين. لو سمعت بقى الاسعار، لا الاسعار حلوه قوي في الاثنين. انا متحمس في الاثنين، مش عارف مين هيكسب الصراحه. نبدا اول حاجه بطاطس الشاب كاظم. بسم الله. الشاب كاظم برضو بيستخدم بطاطس كرينكل اللي هي بتبقى مزجزجه كده. نوع الجبنه نوع نضيف، وبطاطس كمان متبله قوي فحلوه. الشاب كاظم بيطور من نفسه وحلو الحوار ده. نبص بقى على ايه تفويله. برضو حلوه. طبعا البطاطس هنا كرينكل فتخينه شويه وعليها جبنه كمان، فانسى حوار الكريسبي والجو ده، لا هتلاقيها تخينه كده تضغط معاك بسرعه. صراحه الاثنين جامدين قوي، طعمهم حلو. ولكن بصراحه كتتبيله ونوع جبنه، لا الشاب كاظم احلى سنه. لو الشاب كاظم كده تفويله يبقى كده، فرق بس قوي في البطاطس. وبالنسبه للسعر فالاثنين نفس السعر. تفويله والشاب كاظم الاثنين سعرهم عامل 25 جنيه، ولكن بصراحه الشاب كاظم يفوز في البطاطس. نخش بقى على ايه المهم بقى، البرجر. نبص اول حاجه على تفويله كعيش. عيش طري جدا متحمص كده وعليه بصل وعليه جبنه وصوص، شكله حلو تحسه كده طالع من محل سماش برجر متخصص. اما بقى الشاب كاظم برده العيش بتاعه حلو قوي، الاثنين نفس العيش تقريبا، بس تحسه كان بطل في الشاب كاظم متعرفش ليه. بس كده نطلعه برده. هنا الشاب كاظم مش حاطط خس، حاطط بس جبنه وخيار مخلل. بصوا بس تفويله مزود برده خيار مخلل من تحت سنه كده عشان نقول برده لينا وعينا. مزود خيار مخلل من تحت اهوت، وحط بصل مكرمل. الشاب كاظم مش حاطط بصل مكرمل. نبدا بتفويله نقول بسم الله. امم اضحكش عليكم، لما جربت قبل كده التفويله كان عاجبني فيه سندوتشات الحادقه. الحلو ما حبيتش خالص من التفويله، ولكن لما دقت البرجر اتاكدت ان فعلا الحادق لعبه تفويله. يعني انا ممكن تفويله يفتح محل سماش برجر لوحده كده من غير اي حاجه ينجح جامد، لان طعم حلو، التتبيله حلوه. طبعا معروف السماش ما بتبقاش قويه قوي عاديه يعني، بس عجبني البصل مع ميكس الجبنه مع الصوصات. البصل مكرمل برضه مدي تيست كده جامد. انا بصراحه ما عنديش تعليق على التفويله، ساندوتش سماش برجر بامتياز. نخش بقى على الشاب كاظم نشوف هينافس ولا مش هينافس. بص بقى يا بص الشاب كاظم زي تفويله بالظبط ما عدا البصل المكرمل والخس. تعال ندوق بسم الله. امم اللحمه حلوه والعيش حلو جدا والجبنه كتيره، لكن كطراوه لحمه وتيست لحمه تفويله يكسب كتيست. بس ازاي بقى؟ نفس الكلام في البطاطس، لو تفويله كده الشاب كاظم كده في الطعم. ولكن بقى نيجي لعامل مهم جدا وهو عامل السعر. بالنسبه للاسعار بقى، بص هي اسعار غريبه شويه، انا تعتبر اسعار حلوه بس تاثيراتها غريبه. اسمع مني كده. نيجي مثلا للسنجل في تفويله عامل 55 جنيه، في الشاب كاظم عامل كام؟ عامل 60 جنيه. فبالمنطق مين يكسب؟ تفويله ارخص. لكن لو دخلنا بقى في الدبل العوامل هتختلف. دبل تفويله عامل 95 جنيه، اما دبل شاب كاظم عامل 80 جنيه، ارخص ب 15 جنيه. ونفس الكلام في التريبل بتاع شاب كاظم عامل 100 جنيه، اما التريبل بتاع تفويله عامل 135 جنيه، فرق 35 جنيه. فانت عايز تاكل برجر وتنبسط وتاكل معاه بطاطس حلوه ب 25 جنيه، انصحك بالشاب كاظم. لو انت هتجيب دبل او تريبل هيكون حلو برده لذيذ، عيش كويس جدا. الفرق ما بينه وما بين تفويله مش كبير، ولكن فرق السعر كبير. لكن لو هتجيب سنجل خليك وش في تفويله برده. صحتي ما تجيبش سنجل، خليك في الدبل. الدبل حلو جدا. فبالنسبه للتيست والطعم تفويله يكسب، لكن بالنسبه لقيمه مقابل سعر وتيست حلو برده الشاب كاظم يكسب. وبس كده. ده كانت مقارنه سريعه ما بين الشاب كاظم والتفويله. ده كان رايي. لو انت جربت الاثنين قول لي برده رايك، حابب اسمعه تحت في الكومنتات. كان معكم محمد عصام، سلام. تيست البصل برده بيفرق خلي بالكم.